Le concept يبدا la compétition. La compétition, c'est التعاون التشاركي, un mélange de deux mots. C'est la coopération et la compétition. معناتها التعاون التشاركي، لازم نتلاقاو كامل نديروا حاجه كاع كيف كيف ب les institutions، ب les associations تاع ال consommateurs، ب l'industriel، ب les producteurs. لازم نتلاقاو كامل باش نديروا استراتيجيه. دوكا لازمنا، c'est bon، c'est le moment باش نديروا استراتيجيه وتكون عندها نظره استشرافيه، une vision prospective. وعلى من تعتمد هذه؟ D'après كاع واش هضرتو، لقيت ما عندناش تنظيم. Première des choses، لازمنا التنظيم، تنظيم كل واحد بالمهام تاعو، من نبداو من المنتج الى المستهلك، كاع هذيك la chaîne لازم كل واحد يعرف الدور تاعو، يعرف واش عليه واش لازم عليه. هذه الاولانيه. كذلك لازم اعتماد الرقمنه، نحبوا ولا نكرهوا لازم الرقمنه، خاطر بالرقمنه نعرفوا واش عندنا، واش لازم لنا، est-ce que نستوردوا ولا لا لا. C'est vrai، رانا قاعدين باش نشجعوا المنتوج الوطني، c'est tout à fait normal. ماذا بينا نروحوا للتصدير، pourquoi pas. بصح الحاجه الاولانيه، انا يعني من اقتراحاتي كنت نقول حان الوقت باش نديروا انشاء وكاله وطنيه للسياده الغذائيه، خاطر كي نقولوا الامن الغذائي، c'est quoi؟ الامن الغذائي هو توفير الغذاء لجميع افراد المجتمع بصوره مستمره من اجل حياه نشطه وصحيه، نشطه وصحيه معناتها. و beaucoup plus كي نهضروا على رمضان، صوموا تصحوا، ماشي كولوا تصحوا. معناتها déjà normalement هنايا تبدا الخدمه تاعنا، هنا تبدا الخدمه تاعنا. وكذلك بالنسبه يعني قلت لكم تنظيم، الرقمنه، وكذلك معناتها هذوما اللي نبداو بهم. وتمنيت puisque اليوم جمعيه يعني حمايه المستهلك، كنت ماذا بيا تعطينا وجبه غذائيه صحيه، تقترح لنا وجبه غذائيه صحيه زعما في رمضان، واش لازم ياكل المستهلك، خاطر نحبوا ولا نكرهوا هذه لازم نخدموا عليها، تغيير النمط تاع المستهلك. سلوك. المستهلك، خاطر المستهلك تاعنا تاع دوكا، على بالكم ثاني انايا صاحبه مبادره احياء الشعب المنسيه تاع تنويع النمط الغذائي تاع المستهلك. اللحوم الحمراء، لو كان نخدموا sérieusement، بصرامه، نقدروا في عام نديروا autosuffisance ب l'autruche، usine تاع اللحم. كاين الجمل، كاين الماعز. حنا كي نهضروا على اللحوم الحمراء، تمنيت تاع الفيدراليه تاع اللحوم الحمراء لو كان هنايا، ماشي غير الابقار والاغنام، كاين ال caprin، كاين camelin، كاين l'autruche. L'autruche لو كان نخدموا sérieusement عاد نقدروا نديروا l'autosuffisance بلا ما نهضروا على اللحوم البيضاء وكامل. معناتها نحبوا نكرهوا، كل حاجه تبدا ب la compétition، لازم نوصلوا لهذا المبدا.